السلام عليكم، يلا حيهم. تغطية بسيطة ان شاء الله تعجبكم، خاصة النساء اللي تدخل المحل. كم ذا؟ ب50، ذوك 50، ما تكاسر. نقول ليش ما تكاسر المرة؟ المرة ما تكاسر لأن اللي يبيع رجل وأجنبي، فلذلك تستحي المرة تكاسره، وهو استغل الفرصة. طبعا استغل الفرصة بأشياء أبى أصورهن وبوثقهن بمحل وبمحل ثاني. شوفوا فرق الأسعار يا جماعة الخير، والله خيالي خيالي. وشرط المحل الثاني اصلي ويثبت لك انه اصلي، وعنده برنامج عارضه على زباينه، اللي يدخل من زباينه يعطيه البرنامج ذا عشان يتاكد من منتجه. رغم ذلك رخيص، ورغم انه رخيص سعودي، ورغم انه سعودي ما بينه وبين المحل الغالي 500 متر بس. علما ويشهد الله على كلامي اني ما جيت اعلن المحل رخيص وابعدكم عن محل غالي، لا والله، انا جاي بس اوصل رسالة، لان الحين المخبات. والان ان شاء الله بطلع انا وياكم وبوريكم اسعار الغالي، وبروح بكم الاسعار الرخيص، وبيوريكم البرنامج هديه لكم. عليكم هذا كم سعره هذا؟ على 20% على التسعير. هذا ب40 وعليه خصم 20%. اي نعم. يعطيك العافية. ان شاء الله هذا بكم هو ذا؟ هذا 110 و20% خصم برضه. ما شاء الله. وهذا ما شاء الله هذا ب85. اي. هذا بعد الخصم 85 ها؟ اي. ما شاء الله. ما شاء الله هذا ب45 وذا ب55. الجديد والقديم. الجديد ب55 والقديم ب45. طبعا خلصنا من المحل الغالي، والآن بتجه للمحل الرخيص. من قربه بروح رجل 5 أو 4 دقائق المسافة اللي مشيت بمهي برجل على صابعي وصلت المحل الثاني. رجع الرقم 1 وب40، كم هو أبوه؟ 18 ريال. وهذا ابو 110 ب80 ريال، يعني يتسافتن 30 زودا على انه يقول خصم بعد، يعني بكم يبيعوا؟ ب200 قبل. هذا اللي يقول ب55 ب40، لا بعد ترى يقول ب55 قبل الخصم. القنبلة والصاروخ هذا ابو 110 ب40 ريال، معقول اخذ فوق 70 ريال. وكما وعدتكم برنامج بنزل لكم الآن، صوروا الشاشة وحطوا البرنامج عندكم تلقونه، وبعلمكم طريقته الآن، شيء أصلي شيء مغشوش. وعدناكم، هذا اسم البرنامج ماسح الرمز الشريطي، وبعلمكم طريقته الآن إن شاء الله. بعد ما تحمله تدخل عليه يطلع لك شكل صورة، تحط الباركود الأصلي، هذا الباركود الأصلي شفتوه؟ يطلع عندي الرقم هذا نهايته 7578. طبعا هذا اللي نهايته 7578 طلع عندي 7578. بحث عن المنتج. لو تلاحظ الآن طلع عندكم الباركود 7578، شفتوه؟ هذا المنتج الأصلي ب18 ريال، أرخص. طبعا بجوجل لو تكتب رقم الباركود يطلع لك منين مصنع، هو أصلي مو بأصلي. احنا بنجي ذا الآن أبو 110 وعند المحل ذا ب40، نبي نصوره. هذا اخر باركود 1. طبعا طلع عندنا باركود 14485، نسوي بحث عن المنتج هذا وش يطلع لنا؟ هذا هو، شفتوه؟ اصلي، حتى باركوده الاصلي طلع بجوجل، شفتوه؟ ارجع لنا هنا شوي بسم الله. هذا باركوده شفتوه؟ هذا هو. شفتوا يا جماعة الخير الفرق؟ فرق والله يضيق الصدر، لكن ان شاء الله انه اعجبكم التقرير. وانتن يا الحريم تناقلن بيناتكن كاسر، ولا يغركن الديكور، ترى الديكور ياخذ الديكورات، ترى تحسب علينا احنا كمواطنين، يعني هم يبيعون الاجانب يحسب ديكوره وجاره ويحسبهن علي انا وياكم، ياخذ من جيبي من جيبكم.